تعرفوا هارلي ديفيدسون فاتحة مصنع كبير في تايلاند. قبل كامل سنة هارلي كانت عندها مصنع بالهند ودراجة ستريت 750 من عندها. أيام دونالد ترامب منعت لشركة تصنع برا أمريكا عشان يحافظ على كواليتي واسمها، وهاي أيام فاتحة مصنع ضخم وكبير في تايلاند، لدرجة موظفين في مصنع أمريكا صار يخافوا على شغلهم. انتو شو رايكم؟ درجات رح تجينا من تايلاند رح تنافس بالكواليتي درجات هارلي من أمريكا؟